أهم النصائح اللي الواحد بقدر يعملها ليقاوم أو الوقاية من السعال دكتور؟ أولا سيدتي، نحن نقول دائما السوائل الدافئة بغض النظر ما كانت شو هذه هي؟ السوائل، سواء آه. كانت بعض المستحضرات العشبية أو غيرها، فنقول السوائل الدافئة تساعد على ترطيب الجهاز التنفسي أو الأغشية المخاطية، فتقلل من حدة السؤال أو قد تساعد على توقف السعال. لكن في بعض الأحيان يكون السعال مزعجا على شكل نوبات، وهذه النوبات في بعض الحالات الشديدة وخصوصا عند كبار السن أو الذين يعانون من هشاشة في العظام قد تؤدي إلى تكسر في الأضلاع. فلذلك يجب إذا كانت نوبة السعال شديدة ومتكررة لا تتوقف، يجب استشارة الطبيب المختص. فلذلك ليس كل سعال نعرفه أنه زكام أو رشح أو حساسية.